هذا الدواء طلع جديد لعلاج ال geographic atrophy. It's for treatment of geographic atrophy for patients with AMD. But the results, to be honest, haven't been that great. تشوفون هاي كل هالشغلات وما شنو على هذا الدواء، دواء ابره تكلف تقريبا 2000 دولار، بس النتائج مالته مو ذاك الفد شي اللي يفرحنا مثل ما يقولون او promising. يعني لازم واحد ما ينخدع بكل شيء، كل شيء يبين حلو وهاي، بس لازم واحد يتاكد. طبعا المي الابيض هذا جهاز جربته هسه، مو للعمليات، كل عمليات المي الابيض، عمليات المي الابيض هي خلينا نقول بالبدايه، مو اللي واصله مرحلة انه مأثر على الرؤيه. فهسه دي يجربون، ما بقي دي يجربون. Sorry. Okay. هذا مالتهم ال EVO.